في عام 559 قبل الميلاد استطاع شاب صغير اسمه سيروس أن يحشد جيشا كبيرا من القبائل الفارسية المتناثرة يحارب به جده ستياغس ملك ميديس، وبسهولة هزم ستياغس ونصب نفسه ملكا على بلاد ميديس وفارس، وبدأ تكوين الإمبراطورية الفارسية. وتوالت انتصاراته بسرعة، استطاع أن يهزم كروسيوس حاكم ليديا وأن يستولي على جزيرة إيونيا وممالك أخرى صغيرة، وزحف على بابل وسحقها، وبعدها أصبح اسمه سيروس الأكبر ملك العالم. بعد أن استولى على ثروات بابل اتجه نظره إلى الشرق نحو مملكة ماساجيت شبه البربرية التي كانت تمتد امتدادا واسعا على بحر الكاسبيان. كان الماساجيت محاربين أشداء تحكمهم الملكة توموريس، ولم تكن لديهم ثروات بابل، ولكن سيروس كان قد عزم على غزوهم على أي حال، وأن يوسع إمبراطوريته فوق أرضهم الشاسعة. كان سيروس يعتقد أنه ليس كالبشر، وأنه لا يمكن لأحد هزيمته، وأنه لن يجد صعوبة في القضاء على جيوش الماساجيت الجبارة. زحف سيروس إلى نهر أراكسيس الواسع بوابة الدخول إلى مملكة الماساجيت، وحين عسكر على الشاطئ الغربي تلقى رسالة من الملكة توموريس جاء فيها: يا ملك ميديس، ارجع عن هذه المغامرة، لأنك لا تثق أن النصر سيكون حليفك في النهاية. احكم شعبك وتقبل أن أحكم شعبي في سلام، لكنني أعرف أنك لن تقبل نصيحتي، لأن آخر ما تريده هو السلام. كانت توموريس واثقة من قوة جيشها، ولم تكن ترغب في تأجيل المعركة الحاسمة، ولذلك سحبت جيشها من الشاطئ الشرقي لتسمح لجيش سيروس بعبور النهر آمنين حتى تتم المعركة في الجانب الشرقي، إن كان لا يزال راغبا في الحرب. وافق سيروس على العبور بجيشه، ولكن بدلا من الاشتباك مع العدو مباشرة قرر أن يقوم بحيلة. كان يعلم أن الماساجيت لا يعرفون الطرف، ولذلك وبمجرد أن عبر النهر وأقام معسكره بدأ في إعداد مأدبة عامرة مليئة باللحم والخمور المعتقة والقوية وغير ذلك من الأطباق الشهية. ثم ترك أضعف قواته وابتعد بالآخرين عبر النهر، وبسرعة هجمت مفرزة كبيرة من الماساجيت وقتلت كل جنود الفرس بعد معركة عنيفة. لكن أغراهم الطعام الذي تركه الفرس، وبدأوا في الأكل وشرب الخمور حتى ناموا من التخمة. وفي الليل عاد الجيش الفارسي إلى المعسكر وقتلوا الكثيرين من الجنود وأسروا الباقين، ومن بينهم القائد الشاب سبارغابيسس ابن الملكة توموريس. حين علمت الملكة بما حدث أرسلت إلى سيروس توبخه على انتزاع النصر بالتحايل، وجاء في الرسالة: الآن انصت لي، لأني سأنصحك لصالحك. أعد إلي ابني وارحل عن بلدي، واقنع بهزيمة ثلث قوات الماساجيت. ولأن توموريس وشعبها كانوا يعبدون الشمس، قالت له: وإن رفضت أقسم بالشمس إلهتنا أني سأسقيك أكثر بكثير مما تشتهي من الدماء. سخر منها سيروس وقرر أن لا يطلق ابنها وأن يسحق أولئك البرابرة. حين رأى سبارغابيسس أن سيروس لن يطلق سراحه لم يتحمل المذلة وانتحر. وحين وصلت الأنباء لتوموريس عن موت ابنها غمرها الحزن، وحشدت كل جنود المملكة وهجمت بشراسة وغضب، واشتبكت مع جيش سيروس في حرب عنيفة انتهت بانتصار الماساجيت، وتمزق الجيش الفارسي وقتل سيروس نفسه. بعد المعركة أخذت توموريس تجوب ساحة القتال بحثا عن جثة سيروس، وحين وجدتها
قطعت رأسه ووضعتها في برميل مليء بالدماء البشري، وصرخت: رغم أني انتصرت عليك وعشت بعدك، إلا أنك حطمت قلبي بالخداع وقتلت ابني. الآن انظر إلي، أوفي بوعدي وأسقيك ما يملأك دماء. بعد موت سيروس تحللت الإمبراطورية الفارسية بسرعة، وهكذا أنهى فعل واحد من الغطرسة كل ما حققه سيروس من البطولات. لا شيء يسكر الإنسان ولا شيء يعرضه للخطر مثل النصر. أقام سيروس مملكته على أنقاض ممالك قديمة. قبله ب100 عام كانت الإمبراطورية الآشورية قد تدمرت بالكامل، وسويت عاصمتها الرائعة نينوى بالأرض. وكان السبب أن الآشوريين قد تمادوا كثيرا، وأخذوا يحاصرون المدن ويخربونها واحدة بعد أخرى، وغاب عنهم مغزى النصر وتكاليفه، ونشروا أنفسهم على مساحات شاسعة، وخلقوا أعداء كثيرين توحدوا ضدهم في النهاية وقضوا عليهم. لم يتعلم سيروس الدرس من الآشوريين، فلم يكن يبالي بمشورة الحكماء أو تحذير المتنبئين، ولم يرتدع عن إهانة ملكة أصابته انتصاراته بالغرور وشوشت تفكيره. وبدلا من العمل على تعزيز مملكته التي كانت بالفعل شاسعة، أخذ يتقدم للأمام. وبدلا من أن يتعامل مع كل موقف جديد باعتباره مخالفا لما سبقه، أخذ يظن أن كل الحروب سواء، وأنها ستأتيه دائما بنفس النتائج طالما يتبع نفس الوسيلة، أي الوحشية والخداع.